تحية وأجمل تحية تأتيكم مرة ثانية مشاهدينا متابعينا الكرام مع هذه الانطلاقات، مع هذه الشعارات، مع هذه التحديات التي تتحدى بعضها البعض. هذه الشعارات في قلب الميدان، في ميدان الهباب أحد أفرع ميادين نادي دبي الذي يستضيف هذه الهجن ويستضيف هذه الشعارات الملونة، خليط من الشعارات والسلالات تشارك أيضا في هذا المحفل الرياضي. مرحبا بالجميع، مرحبا باللي عنوا من كل في، مرحبا بأهل الوطن والزائرين، مرحبا يا قاصد دورة دبي، دارنا دار الشيوخ الطيبين، لكنك يوم بتي المرموم والهباب والجميع الميادين، هات يلي تطوي الميدان، طي لي تبدل على اليسار او على اليمين، تحتفل وتفز شروات الظبي اللي يتذير يوم شاف القانصين، تتذير اللي في المقدمه ولا يتذير اللي هو ذاير. هذا ملهم مطر بن سالم بن شميل الراشدي، والمركز الثاني شعار ما تغيب عنه الشمس، شعار اللي هي جباره اللي سبقت امس ويابا تسرع توقيت. نعم شعار بالقوم، شعار بالقوم اللي سجل افضل توقيت في سن الحقاق امس 4 دقائق و33 ثانيه. نشوف المركز الثالث ايضا الشباب محمد بن عبد الله بن شمي القادم ايضا في هذه الجوله، ويتقدم شعار جميل بحري سماوي، لونه يرمز على القوه وعلى البحر وعلى اللون الجميل الذي يتابع مبلش الشريجي بن محمد الاشتبي من يقدم لنا مبلش بالمركز الخامس. وصل الى الثالث، وصل الى الثاني، ما يكفي. عندك الراشدي، عندك الراشدي يا الشريجي، عندك الراشدي هو اللي ينافسك، هو عنده المركز الخامس، المركز الخامس زعفران سعيد بن سلطان بن مطر بن مرخان. الخوف من هذا المهدي، يقولون تحت راسه 1000 جني، هذا المدني، هذا المدني براسه شوي، تحت راسه 1000 جني، وفي ماركة الجودة وعنده علامة الرمز. شوفوا اللي معلقنا برقبته، هذا رمز، هذا احد الرموز القادم بشعار الصعب، صعب المضمرين. يا سلام يا سلام يا ابو سلطان، الله لك عوايد، لك عوايد على هذه المواقع، ما هو شيء غريب عليك. المركز السادس وين وصلنا؟ السادس الصامل مطر بن محمد بن دحروي يقدم لنا الصامل. والمركز السابع هني النشمي راشد بن سيف بالضبيعه. المركز الثامن ها شعار بن معدن الغزال سيف بن عبد الله بن راشد بن معدن. والمركز الثامن اقول شاهين غدير بن محمد بن هندي المهيري. والمركز التاسع السياسي علي بن عبيد بن معدن. والمركز العاشر، المركز العاشر اللي هو اظني نسناس العيد بن صغير بن قنون بن يراده. هذه النتيجه، هذه النتيجه يا بن يراده. روحوا الجماعه عنك، روحوا قوم بن شميل وربعه، روحوا قوم بن شميل وربعه وبن معدن والشريجي. وعندنا بعد الصعب المضمرين. ويا بالقوم والله يا قعودك ان يعني في عينه الناموس، في عينه الناموس، لكنك لا تبتعد ولا اقترب منهم، اقترب. شدوا الرحال، شدوا الرحال، وروح الشريجي، روح مبلش، روح بالناموس مبلش. هذا مبلش والا فلا. نزل عليهم نزله القوه والبلاء. تحذر بن مرخان، تحذر، خذ حذرك من هذا اللي يتابعك خطوه بخطوه، يتابعك خطوه بخطوه، وناوي انه يعني بس يقترب من الكيلو المتر الاخير. لا ما يحركون عند الكيلو، تشوفوا منهم بعدهم مهدين. ولكن هناك عند ال 500 ملهم مطر بن سالم بن شميل بالمركز الثالث. والمركز الرابع من نصيب النشمي راشد بن سيف بالضبيعه وبالقوم. بالمركز الخامس الصامل البن دحروي بالمركز السادس. والمركز السابع البن معدن. ولكن غادرنا لوحه الكيلو المتر الاخير، غادرنا لوحه الكيلو المتر الاخير. يا مشاهدين يا متابعين، تابع يلي بتتابع. وبدت المعركه بين الاثنين، بين الشريجي
وبين الصعب. ويلا هذا الميدان، هذا الميدان لمن أراد التحدي، هذا الميدان لمن أراد أن يتحدى في هذا الشوط. المركز الثالث أقول ملهم مطر بن سالم بن شميل الراشدي، والمركز الرابع الشباب محمد بن عبد الله بن شميل الاشتبي. وحركوا وياكم بن شميل، وياكم بن شميل، درب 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 درب. والقادم أيضا ما يستهان بشاهين الجحافي، الجحافي بالمركز الرابع، ولكن ما طاع زعفران. يا على راسك الزعفران، يا على خشمك الزعفران، ويا عليك الناموس. وين ما رحت وشاركت في المحافل لفع الحافل مرة على مرة. الحذر يا بن مرخان، لا تحرك يا غافل، والله انه خايف يفر. مركبي المركز الثاني الذيب محمد بن سعيد بن سليم مع الذيب، ولكن الزعفران، زعفران الى مرغم الناموس، زعفران مرغم هو الناموس، هو الناموس. بن سليم يحاول محاولات اخيره، ولكن الناموس طار الى مرغم، طار الى مرغم، طار. اذا ما في كلام ثاني من بن سليم، بن سليم يهاجم، يحاول ولكن الزعفران طار الناموس الى مرغم، طار الناموس الى مرغم. تهانينا والناموس. سعيد السلطان مرخان الثاني، محمد سعيد بن سليم المركز الثالث، عبد الله الجحافي الرابع. هناك شباب محمد بن عبد الله بن شميل. كم التوقيت؟ 6 دقائق و20 ثانية، 6 دقائق و20 ثانية. هذا هو التوقيت الزمني. هكذا مشاهدينا الكرام انتهينا من سباق صباح هذا اليوم، على امل اللقاء بكم غدا صباحا مع فئات الاذاع. تقبلوا تحيات مدير هذا الميدان مؤيد بن ثاني بن بليش الفلاسي، وتحيات الزملاء الذين رافقوني بالوصف والتعليق في صباح هذا اليوم. نايف الزرعي، سيف المقعودي، تحياتي محدثكم سالم بالركاض العليلي. لكم مني اجمل ورق تحيه، والى اللقاء.